تضخيم يعني كرش. أنا متأكد إنه كل اللي بتعرفه عن التضخيم غلط. بهال 30 ثانية رح أحكي لك السر الحقيقي لبناء عضل صافي بدون ما تخسر شكل جسمك، فاستعد للحقيقة يلي بتغير كل شيء. التضخيم الصح بيبدأ من جسم نحيف. إذا كانت نسبة دهونك فوق ال 15%، كل يلي رح تكسبه دهون أكثر مو عضلات. هي الحقيقة الأولى. وإذا ما بتحسب أكلك فالسعرات الحرارية وال macros هي الأساس، بدونها أنت ماشي بالطريق الغلط وبتزيد وزن عشوائي. وال cardio مو للتنحيف بس، مرتين أو 3 مرات بالأسبوع ليحافظ على قلبك ويحسن امتصاص أكلك في فترة التضخيم، لا تستغني عنه تماما. والنقطة الرابعة، تتمرن حديد بس بتنام قليل. انتبه، عضلاتك بتنمو وانت نايم. 8 ساعات نوم جودة عالية هي سر التضخيم الحقيقي. بس طبعا هي مجرد البداية. اذا بدك تعرف الطريقة السرية للتضخيم النظيف بالتفصيل فلازم تشوف الفيديو الكامل يلي تكلمت فيه عن اسرار التضخيم الصح في قناتي على اليوتيوب، الرابط رح تلاقيه بال bio. ولا تنسى المتابعة وال like وال share. سلام.